انتم كما تشوفوا الاخوان، واحد ثلاثه ديال الشباب بغاو يحرقوا من الفنادق بالبالمات. الحيطه والحذر الاخوان. هادشي ماشي لدعم الشباب للهجره، هي التوعيه فقط. انتم كما تشوفوا الاخوان، خاصهم يردوا البال راسهم. راه كما تنقولوا البحر ما بين اسبانيا والمغرب، واخا 14 كيلومتر ديال المساحه اللي بين المسافه اللي بيننا وبينهم، ولكن راه تيتعدى داك البحر من الاخطر ديال البحور. فيه واد البوغاز وفيه الحيتان الكبار، تتصطادموا بالواقع المر. انتم كما تشوفوا الاخوان.